بغيتي تبدا مشروعك الخاص في فرنسا ولكن ما عرفش منين تبدا؟ غنعطيك الخطوات الاساسيه. اول نقطة اللي حاسمة هي دراسة السوق اللي انت باغي تدخل ليه. ضروري خصك تعرف على المستهلك، الاحتياجات ديالو، المنافسين في هذاك المجال اللي انت باغي تخدم فيه. ثاني حاجة كتجي هي خطه العمل او ما يسمى بال business plan. هذا ال business plan ضروري لانه هو فين كتحدد الاهداف ديالك، التوقعات المالية والاستراتيجيه اللي غادي تتبعها في المشروع ديالك. من بعد تجي المرحلة ديال اختيار الشكل القانوني للمشروع ديالك. اسهل حاجة في نظري هي auto-entrepreneur، لكن فيها اقتطاعات بزاف، فمن الاحسن يعني تبدا بها ومن بعد عاد ت renseigner اكثر على les autres statuts. واكيد باش تنفذ الفكرة ديالك فخاصك التمويل، سواء غادي تمولو راسك او لا غادي تشوف الدوله، لان الدولة هنا في فرنسا كيعاونوك في مجموعة من المشاريع. خاصك غير ت renseigner على هادشي. حتى لو بغيتو ندير لكم فيديو اخر مفصل على جميع المساعدات المادية اللي تقدر تخولها لكم فرنسا فقولوها لي في التعاليق.